الخير. احنا اليوم في البادية الشمالية بمخيم الفيصلية، وهذا واحد من المخيمات العشوائية اللي بنخدمها من سنة 2015، وملتزمين معهم على مدى هالسنين التزام شهري دون أي انقطاع بالمساعدات المختلفة، من مواد غذائية، منظفات، مواد صحية للسيدات، هايجين للأطفال، مياه صحية صالحة للشرب وفلاتر مي. وأيضا بنعمل لهم دورات تعليمية للأطفال وللسيدات لتنمي لديهم القدرة والمواهب عشان يكونوا ناس فاعلين في مجتمعهم، وبنشاركهم أيضا في جميع مناسباتهم والأحداث المحلية والعالمية. طبعا هذا المخيم والمخيمات الأخرى اللي بنخدمها في صعوبة في الطريق المؤدية له، كما شفتوا في الفيديو اللي ظهر لكم قبل شوي، وما في مواصلات متوفرة، عشان هيك الأطفال ما بيذهبوا للمدارس، وأيضا الوضع الصحي عندهم غير جيد بسبب طبيعة وصعوبة العيش بالمخيم، وبعد المستشفيات والمراكز الصحية عن هذا المخيم. طبعا في مشكلة أيضا بالمياه عندهم اللي بيتم إمدادهم فيها عن طريق المزارع المجاورة لهم، وهي ملوحة المياه. وقد وجدنا حل هاي المشكلة عن طريق توفير تنكات مياه صالحة للشرب، وتم تركيب فلاتر مي أيضا. احنا هون المنظمة الوحيدة اللي التزمت على مدى هالسنين هاي مع هاي المخيمات العشوائية المنتشرة في البادية الشمالية، لأنها رسالة ومهمة إنسانية تجاه إخواننا اللاجئين. احنا في الوقت الحالي بما انهم باقيين في المخيمات هاي، لأن الوضع في سوريا غير مستقر، راح نعمل على انه نبدأ معهم مشاريع انتاجية سواء كانت للرجال او للسيدات، عشان تعود عليهم بداخل الشهري وتساعدهم في حياتهم اليومية. ولأنه الأطفال هم الأساس وهم من المستقبل، عشان هيك إحنا ضلينا مع أطفال المخيم اللي ظروفهم صعبة وما في عندهم مواصلات مأمنة إنهم يروحوا فيها على المدارس. عشان هيك إحنا اتطوعنا إنه نضل مع هدول الأطفال، وعملنا خيمة بسيطة وعملناها بجو مدرسة، يحسوا حالهم إنهم عم بيروحوا على مدرسة حقيقية، حتى لو بنيجي لهم مرة واحدة في الأسبوع، بس عم نعلمهم فيها اللغة الإنجليزية عشان يضلوا حاسين في المجتمع اللي حواليهم، فاهمين إيش عم بيصير حواليهم. عم نعطيهم أشغال يدوية، رياضة وأغاني باللغة العربية وباللغة الإنجليزية. بنحاول إنه يخليهم بالمجتمع اللي هم من فيه. إن كانوا هلأ معانا مس جواهر. مس جواهر بنت من سوريا موجودة بهذا المخيم اللي احنا عم نشتغل فيه. مس جواهر، تعرفينا على حالك وتعرفينا امتى اجيتي على هذا المخيم، وليش تطوعتي انك تكوني معلمة لهدول الاطفال؟ جواهر العيسى من سوريا. احنا جواهر العيسى من سوريا، لنا تقريبا شي 6 سنوات هون بالاردن، وحابه كثير اشتغل مع الاطفال وفيدهم، والفضل هذا بيرجع لكم كمان، لانه انتم اللي ساعدتونا كثير. يعني نحن كنا هون صح انا بعطي مواد، بس في شغلات كثير انه خليتوا الاطفال يشوفوا حياتهم فيها، يعني مواد ترفيهيه، مواد الانجليزي وهيك شغلات، هاي انه بتساعد الطفل انه ما بيحس حاله عايش ببيئه انه بيئتنا كثير صعبه، بس طلعتونا من هذا الجو وخليتوني يعيشوا انه مثل اي طفل موجود بالاردن هون. جواهر، انت ايش دارسة، او اذا مكملة دراسة اصلا قبل ما تيجي على الاردن؟ درست حقوق بسوريا 2 سنين، بس لما اجيت لهون لا وقفت، يعني مكملة حقوق لسنتين تقريبا. انا 2 الثالثة ما كملتيها. طيب جواهر، بدي اسألك كمان ايش بتتمني؟ يعني احنا هلا انت عارفة في مناسبات خاصة عم بتصير في الاردن، وعم نحاول انه نضل بهاي الاجواء ونحتفل في كل المناسبات. شو بتتمني؟ ايش امنياتك للسنة الجديدة ل 2019؟ شو بتتمني يصير في الحياة؟ ايش يتبدل معاكم؟ بتمنى انه كل العالم تعيش بسلام، وهالاطفال هاي يضلوا هيك مبسوطين، ويكون في عالم كثير مثلكم، يعني يساعدوا، يكون في عالم كثير هيك مثلكم يقدموا مساعدات لهالاطفال ويحسوا فيهم ويقدروا شعورهم كمان، واكثر من هيك يعني ما في. بتعرفي اشي عن بيوتكم، عيلتكم؟ ايش صار في بيوتكم هناك؟ لسه في اشي
إيش هواياتك يا رغد؟ هوايتي الرسم. الرسم. وهاي وحدة من الرسمات اللي موجودة معانا هلأ من رسم رغد. رغد، إيش بتعملي في وقت فراغك؟ فرجة التلفزيون. طب وإيش أمنياتك للسنة الجديدة؟ أرجع على سوريا. إيش اسمك؟ مريم. مريم، قديش عمرك؟ 11. وهاي الرسمة الحلوة إيش هي؟ ورد. لمين سويتيها هاي الوردة؟ لأني لإلي؟ ليش؟ بحبك. وأنا كمان بحبك كتير. إيش بتعملي في وقت فراغك يا مريم؟ ألعب مع رفقاتي. بتلعبوا برا؟ بتكونوا تلعبوا؟ إيش الألعاب اللي بتلعبوها هون؟ طمينا آه. ونلعب بالطابة. وبالطابة. أيوة بس. طيب احكي لي، بتتذكري بيتكم في سوريا؟ ولا كنت كثير صغيرة؟ صغير. كنت كثير صغيرة؟ شوي منه بس. شوي منه؟ طب ايش بتتمني يصير للسنة الجاي، للسنة اللي بعدها؟ ايش أمنياتك؟ إنه نرجع على بلدنا ونعيش في سواتنا. من الأولاد بالمخيم، ايش اسمك؟ محمد. محمد. وانت ايش اسمك؟ حسن. حسن؟ إيه. قديش عمركم؟ هسه أنا عمري 6 سنين. 6 سنين 12. و12. ايش بتعملوا في وقت الفراغ؟ لما تخلصوا المدرسة مع مس جواهر واحنا نروح؟ لعبة الصلاح ولعبة فوتبول. واحد ايش بتلعبوا؟ الصلاح لعبة فوتبول. لعب الفوتبول. وانت؟ الصلاح ولعبة الفوتبول. ولعبة الفوتبول. طيب تتذكروا بيتكم في سوريا؟ إيه. إيه؟ انت كنت كبير؟ متذكر اشي؟ أتذكر عندنا الثلاث غرف. لا خليك قاعد بس علي صوتك. الثلاث غرف عندنا لعبنا اه. والباكي. وانت؟ أتذكر 4 رفقياتنا والتركينة والباب ما مكسور والطحان كله. ما أحلى يعني نزرع الابتسامة على وجوه هدول الناس ونقدم لهم إشي بسيط يخفف عن معاناتهم اللي هم فيها. بلشت معاهم من 3 سنين وإحنا مستمرين معاهم، وبلشنا شغل الصوف حتى يشغلوا وقت فراغهم، بيعملوا حاجة بإيديهم يستفادوا منها. بلشنا بقطع صغيرة وإلى الآن كان العمل فردي وبقطع صغيرة إلى أن تطور العمل حسب قياسات وشفتهم حبوا الشغل وشجعوا الفكرة وكانوا مبسوطين لما كل مرة كنا بنزورهم، ولما ما بنجي بتواصل معاهم عن طريق الاتصال. وإلى الآن عملنا عمل جماعي حسب قياسات وحسب الشغل، صار معاهم شغل مشترك وكانوا مبسوطين بالشغل. وكانوا بيسألوا لما ما بجي، بيسألوا بدهم يشتغلوا، بدهم يعملوا، بدهم ينتجوا. وإن شاء الله هذا الشغل بيتطور ويصير عمل إنتاجي نفيدهم ونفيد الجميع ونرسب الفرحة على وجوههم. وهون عندي واحدة من اللي بلشت معي من البداية، السيدة أم أحمد كانت معي من بداية ما بلشنا بالشغل. أم أحمد، كيف أنت من إمتى بلشتي معنا؟ بلشنا من 3 سنوات. من 3 سنوات. ومبسوطة بالشغل؟ والله الحمد لله مبسوطة كثير. وإيش استفدتي من هذا الشغل؟ استفدنا كثير والله. استفدنا يعني شغلات من البداية، من اللمحات على الجواكيد، كله استفدنا كثير عليه يعني. وقت فراغنا يعني، وقت فراغنا بنلتهي بالشغلة لنا ولأولادنا يعني. وبدك نستمر معاكم؟ إن شاء الله. إي والله بدنا. ومفكرين ترجعوا؟ والله هسا إن شاء الله لما كل واحد يعني يتمنى إنه يرجع، بس لما هالأوضاع بس شوي هالوضع يهدي شوي، لسه في يعني. إن شاء الله إن شاء الله يهدي الوضع. وإيش أمنيتك؟ أمنيتي إني أرجع على بلادي وعلى أهلي وأشوف أمي، يعني صار لي 6 سنوات عنها هيك عاوز. أول ما بلشنا بالشغل بلشنا بقطع صغيرة زي هاي، بلشنا بهذا الشغل وبعدين اتطور شغلنا لهدول الجاكيتات والحرامات
والحرامات بلشنا إلى أن صار العمل مشترك، وحسب القياسات اللي يعطيهم إياه تطور العمل وصار مشترك، وعملنا هذا الحرام الكبير. هذا كان عمل مشترك، الكل اشترك في هذا العمل. إيش اسمه؟ مشايخ معوض. كل سنة وانتي سالمة. انت سالمة. إيش أمنيتك لهاي السنة؟ إنه نرجع على وطننا إن شاء الله. إن شاء الله، ونستمر بهذا الشغل. إن شاء الله نستمر بهذا الشغل لحتى الوقت البداية. وهلا رح نورجيكم احتفال صغير، احتفال لعيد الأم، لأنه اليوم مناسبة عيد الأم اللي احنا بنحتفل فيها للسنة الرابعة على التوالي مع الأمهات في المخيم. الأم كل حدا بيعرف هي الأساس في كل بيت، هي اللي بتربي وهي اللي بتعلم وهي اللي بتتعب وبتسهر. عشان هيك احنا ما ننسى الأمهات، حتى لو أمهات المخيم، لو بشغلة بسيطة، بهدية بسيطة، باحتفال بسيط بنحتفل معاهم. وهلا كل سنة وانتم سالمين. اليوم عيد الأم وحبينا نحتفل معاكم زي كل سنة بإشي بسيط، عشان تعرفوا ما بننسى الأمهات اللي ربوا وتعبوا وسهروا، والوضع اللي انتم عايشين فيه مش وضع سهل. فعشان هيك بدنا نحتفل معاكم احتفال صغير. الأطفال محضرين لكم رسائل بشكل عشوائي، احنا عملنا هاي الرسائل لأنه مش كل الأمهات موجودين، فكل طفل هلا أو كل ولد معنا من المدرسة وبنت رح يقدم رسالة للأم، بغض النظر إذا هي أمه أو مش أمه، بس بالنهاية رح توصلها رسالة بيعبر فيها عن إشي بحبه لأمه، والصفات هاي مشتركة لكل الأمهات. فتفضلوا رتبوا ووزعوا الرسائل زي ما انتم بتحبوا، والأم اللي بتطلع لكم. هدول اشي بسيط يعني، بس عشان ما بننساكم في هاي المناسبة. وتفضلوا معنا، هلا جايبين اشي بسيط عشان نحتفل كلياتنا. تفضلوا الاطفال والامهات، تفضلوا يلا. كل واحد لحاله، ما رح نضيف حدا ولا نقول لحدا. في عمل يعني في عمال يشتغلون. امتى بيشتغلوا؟ وقت الشغل طول السنة يعني في شغل عندهم؟ لا 4-5 شهور بس. 4-5 شهور بالسنة، والباقي مبعوث والله قاعدين. والله مبعوث بعد عاد من برا مثل بعايشه ما احنا قيم. صحيح اي والله الله يعون الله. اي والله يعني عندنا شغل بس 3 مفروض والباقي ورا قاعدين. ابو محمد، في منظمات ثانيه غير منظمتنا بتامن لكم المساعدات؟ ما تصديق بس مره واحده بالسنه؟ إذا ما في حدا التزم معكم على التزام شهري؟ الا انت بس بس انتوا احنا معاكم من سنه 2015 محمد، تذكر احنا من شهر ال 11 نعم 2015 نعم وما انقطعنا عنكم. نعم
التزامنا شهري كان معكم على مدى هالسنين الحمد صح لله. صح. إيه في هاليوم هذا شو امنيتك انت بتتمناها من العالم؟ والله اتمنى مع المدينه كلها بلدي امن اتمنى وارجع بلدي واعيش بلدي. اتمنى اعمل بلدي امن بتمنى وارجع بلدي اعيش بلدي. ان شاء الله ان لو شاء اخر الله. خبز يابس ارجع بلدي. اتمنى يعني. هاي هي امنيتك ان شاء الله اللي بتطلبها لك ولعائلتك ولاولادك. طبعا اولادي ان شاء الله. الله يوفقكم ان شاء الله الله ويرجعكم بلادكم الله يسلمك. سالمين غانمين يا رب.